لان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نكملوا ستاتيستيك، يعني حنا في لابارتي دابا بارتي 5. اذا هادشي اللي مازال جاي راه ان شاء الله تا هو تري امبورطون، اذا تري امبورطون بزاف. شويه كيشبه داكشي اللي فات، شويه كيشبه لا موين، لي كارتيب، لا فاريونس، لو بروميير كارتيل، لو دوزيام، لو تروازيام كارتيل. غير هاد المره غادي نخدموا على واحد ليكزومبل، واحد ليكزارسيس ما فيهش ان فاريابل ستاتيستيك كونتيتاتيف ديسكري، فيه ان فاريابل كونتينيو. نهضروا على فاريابل كونتينيو. شنو معنى فاريابل كونتينيو؟ هو اللي فيه الفاصله كيكونوا الاعداد لي فالور ديال ما فاريابل ستاتيستيك كيكونوا اغلبيه اعداد فيهم الفاصله. الوغ شنو كنضطروا نديرو؟ كنضطروا نديرو مجالات، نحاولوا نديرو على شكل مجالات. ما يكونوا عندي لي موداليتي ماشي عباره عن اعداد، عباره عن مجالات، عباره عن مجالات. اذا ماشي شي حاجه اللي هي كثيره. نقول لكم شنو معنى مجالات. هادو كيتسموا لي كلاس، لي كلاس موداليتي، لي موداليتي سو فورم دو كلاس. هاد الانترفال كيتسمى اون كلاس، يعني كيتسمى اصلا لا فاريابل ستاتيستيك كونتينيو، كيتسمى فاريابل ستاتيستيك كونتينيو ولا فاريابل ستاتيستيك اون كلاس. بمعنى اون كلاس يعني لي موداليتي ديالو سو فورم دو كلاس، سو فورم دي انترفال. علاش دي انترفال؟ نعطيكم مثال. مثلا كنجيب نعطيكم مثال من غير هاد ليكزارسيس باش ليكزارسيس نطبقوا عليه المثال ديالنا. مثلا كنمشي كناخذ كذلك ناخذ 100 بيرسون، ناخذ 100 بيرسون، 100 راجل ولا 100 بيرسون. اوكي، اذا 100 بيرسون كمثال، اذا 100 بيرسون لا بوبولاسيون ديالتي هي 100 بيرسون. هذه هي لا بوبولاسيون ديالي. اوكي، ناخذ لا فاريابل ستاتيستيك، لا فاريابل ستاتيستيك ديالي ناخذو هي لا طاي، لا طاي. اذا شاك بيرسون غادي يعطيني لا طاي ديالو، شاك بيرسون يعطيني لا طاي. يعني شحال تكون عندي من المعطى؟ شحال غادي نجمع المعطى؟ نجمع 100 معطى، 100 دوني، 100 بيرسون. هذه هي لا بوبولاسيون ديالي، 100 دوني غادي يعطيوني، كل واحد غادي يعطيني لا طاي ديالو. اذا لا فاريابل ستاتيستيك ديالي هو لا طاي، سي اون فاريابل ستاتيستيك كونتينيو. هذا فاريابل ستاتيستيك كونتينيو. اوكي، باش ما نبقاش نكتبوها كامله. اذا هي لا طاي بالنسبه ليا. اذا مثلا الاولاني اول واحد سولته عطاني مترو 72، الثاني عطاني مترو 85، واحد عطاني مترو 45، واحد عطاني 0.98، مختلف زعما مختلف في واحد قصير. واحد عطاني 0.80، ممكن واحد عطاني 1.90، واحد عطاني كذلك مترو فاصلة 42 مثلا. كل وشنو عطاني ندير شي حاجه واخا اي لوجيك قليله فين كتصادفها. واحد عطاني 2.2، واحد عطاني مثلا 1.92 مثلا. كل واحد شحال من معطى غادي يكون عندي؟ شحال من معطى؟ غيكون عندي 100 معطى، 100 دوني. شاك بيرسون عنده لا طاي ديالو. انا شنو غادي نمشي ندير؟ هاد لي دوني هادو غادي نستفهم. صعيب عليا نبقى نقول كل وحده شحال من مره تعاودات، حتى داكشي مختلف بزاف. كل وحده شحال تعاودات، زعما شحال من مره عندي 1.72 بحال اللي كنا كنديرو في الديسكري. شحال من مره عندي 1.72؟ عندي مره واحده. شحال من مره عندي 0.92؟ عندي مره واحده. صعيب. شنو كنمشي كندير دي زانترفال، كندير دي كلاس، كندير مثلا ان انترفال. كمثال نديرو مثلا اللي كاين ما بين 0.5 اللي عنده لا طاي ما بين 0.5 كمثال. واحد مثلا ما ندخلهاش كمثال، بغيت انا ندخلها ولا ما ندخلهاش. انا عندي الحريه كيفاش نختار الانترفال ديالي، ولكن الانترفال ديالي الطول ديالو خاص يكون نفس الطول ديال لي زانترفال كاملين اغلبيه. اذا كاع هذوك الناس اللي عندهم لا طاي ما بين 0.5 سنتيمتر متر و5 متر، 0.5 متر و1 متر، 1 متر ما داخلاش، 1 متر ما داخلاش، بمعنى هكا خارج. هذا كيتسمى مجال مفتوح، هذا مجال مفتوح. يعني كاع الناس اللي عندهم ما بين 0.5 متر وعندهم ما بين 1 متر غادي نحسبهم. يلا نبقى نحسب فيهم 0.5 متر و1 متر. ها واحد، ها هي 0.80، ها واحد 0.98، ها جوج، ونبقى نحسب شحال من واحد عندهم. كاع الناس اللي عندهم لا طاي ديالهم كتنتمي لهذا المجال.
نحسبهم مثلا لقيت 25 واخا نقول انا لقيت 15 اذا 15 بيرسون عنده لا طاي ما بين 0.5 و1 متر. ندير المجال الثاني هنا واحد خرجته بطبيعه الحال هنا واحد خاصو يدخل المجال الثاني لا كلاس الثانيه ما بين واحد مثلا حتى 1.5 نفس الطول 0.5 حتى لواحد. شحال هو الطول هنا ديال هذا المجال؟ خاصك دير واحد ناقص 0.5 هي 0.5 اذا الطول هنا هو 0.5. كذلك هنا الطول هو شحال؟ الطول ديال المجال شحال واسع المجال شحال واسع هنا كتاخذ اقصى قيمه نقص منها اقل قيمه هذه اقصى قيمه واحد ناقص 0.5 تساوي 0.5. طول المجال هنا كيساوي 0.5. كذلك هنا الطول المجال شحال كيساوي 1.5 ناقص 1 اللي كتساوي 0.5. كاع الناس اللي عندهم لا طاي ما بين 1 متر ومتر ونص و 1.5 متر نحسبهم كذلك ما بين 1 و 1.5. بحال دابا هذه 1.45 وي كاينه هنا 1.42 هاد الثاني بقيت كنبقى بزاف عندي بزاف ديال لي فالور عندي 100 طاي 100 بيرسون عندي لي دوني ديالهم نحسب تما شحال من بيرسون عنده لا طاي كومبريز اونتر 1 متر و 1.5 متر زعما اللي كاين في هذا المجال. نحسبهم مثلا لقيت 36 مثلا 36 بيرسون اللي عندهم لا طاي كاينه في هذا المجال في هذه لا كلاس هذه كتسمى اون كلاس ولا الانترفال. هذه لا موداليتي سو فورم دانترفال. نعطيو دابا المجال الاخر مثلا 1.5 داخله حتى لجوج. حسبت مثلا كاع الناس اللي عندهم لا طاي محصوره ما بين 1.5 متر و 2 متر لقيت مثلا كمثال لقيت 24 ولا لقيت 44 كمثال. عاوتاني نمشي نستمر كاع الناس اللي عندهم ما بين جوج داخله حتى 2.5. كاع الناس اللي عندهم لا طاي محصوره ما بين 2 متر و 2 متر فاصله 5. مشيت حسبت مثلا كمثال 44 36 80 15 لقيت 5 الناس 5 ديال لي بيرسون لقيت 5 ديال لي بيرسون من عندهم لا طاي كدا. الا جمعتي 15 زائد 36 زائد 44 زائد 5 كنظن غادي تعطيك هي شحال 44 36 هي 80 و5 هي 100 بيرسون. من ضمن هاد 100 بيرسون من ضمن هاد 100 بيرسون هادو اللي هي لا بوبولاسيون ديالي ولا فاريابل ستاتيستيك كونتيني هو لا طاي لقيت بان 15 بيرسون عنده لا طاي ما بين 0.5 و 1 متر و 36 بيرسون عندها 1 متر حتى ل 1.5 متر و 44 بيرسون عندهم لا طاي محصوره ما بين 1.5 متر و 2 متر و 5 ديال لي بيرسون عندهم ما بين 2 متر و 2.5 متر. اش كيتسموا هادو لي زيفيكتيف بارسيال هادوما ان اي هادوما لي زان اي لي زيفيكتيف بارسيال وهادو كيتسموا لي موداليتي ولكن هاد المره لي موداليتي سو فورم دو كلاس هادو كيتسموا لي كلاس. شنو هي لا طاي؟ لا طاي محصوره ما بين هادي وهادي محصوره ما بين هادي وهادي لا طاي هي لا فاريابل ستاتيستيك. هاد لا طاي prend des valeurs ماشي ديسكريت des valeurs qui appartient à intervalle. كتبناهم هاد لا طاي كتبناها سو فورم دو كلاس. لا طاي لا فاريابل ستاتيستيك لا طاي محصوره ما بين 0.5 و 1 لا طاي محصوره ما بين 1 و 1.5 كتبنا لا طاي سو فورم دو كلاس اوكي دانترفال. اوكي اغلبيه لي فاريابل كونتينيو كيكونوا حيت كيتسمى فاريابل ستاتيستيك كونتينيو ولا كيتسمى فاريابل ستاتيستيك اون كلاس ما معنى اون كلاس زعما كيتكتب سو فورم دو كلاس صافي متفقين. اذا فوالا انا شرحت لكم شنو معنى فاريابل ستاتيستيك اون كلاس ساهل ماشي شي حاجه كثيره اذا فوالا هذا سي هي الاكسبليكاسيون كانت. دابا بالنسبه لليكزارسيس ديالي فيت في شنو قال لي بان لو طابلو سويفون représente la distribution يعني كيفاش كتوزع la distribution statistique de la quantité en grammes quantité الكميه بالغرام ديالاش de lait entier en poudre زعما الحليب هذاك الحبوب اللي كيشربوا الدراري en poudre الحليب الكامل du lait entier en poudre absorbé par 285 bébés 285 طفل صغير 250 بيبي ان بيبي دو 2 موا بيبي اللي عنده شهرين اون اون جورني شحال كياكل ان بيبي اللي عنده 2 موا في العمر ديالو ديال الحليب اونتيي اون بودر في النهار
شحال كياكل من غرام، شحال كياكل من غرام من هاد الحليب هذا، شحال كيكونسومي من غرام من هاد الحليب هذا باغ جور في لا جورني، في لا جورني. لقاو شنو فهمتوا هاد الجمله هادي، كنظن هادي مفهومه. ديما خاصك تفهم شنو المشكل كاين عندي. دابا شنو عندنا 285 بيبي. شفنا اذا شنو هي لا بوبولاسيون ديالتي اللي غادي نخدم عليها، هما لي بيبي 285 بيبي. شفنا كل بيبي من هاد لي بيبي شفنا شحال كيكونسومي ديال الحليب اون غرام، شحال كيكونسومي من غرام من ديال واحد الحليب بودر حليب حبوب، هذاك الحليب بحال نيدو ولا اوكي، شحال كيكونسومي منه في النهار من غرام. لقينا في لاطابل هذا لقينا بان هذا شنو كونسوماسيون نومبر دو بيبي، لقينا بان كاينين 9 ديال لي بيبي 9 بيبي كيكونسوميو ما بين 45 غرام، ما بين 40 غرام داخله و 45 غرام ما داخلاش، يعني عنده ما بين 40 و 45. مثلا اللي كيكونسومي 42 غرام فاصله جوج، 42 غرام فاصله جوج، واش كاينه في هذا المجال؟ وي كاينه في هذا المجال. اوكي، اللي كيكونسومي 43 غرام فاصله 6، لقيت واحد لو بيبي كيكونسومي 43 غرام فاصله 6، واش كاينه في هذا المجال؟ وي. شحال لقيت من بيبي كيكونسومي ما بين 45 و 50؟ 12 بيبي كيكونسومي ما بين 45 و 50، 30 بيبي كيكونسومي ما بين 50 و 55، ما بين 50 غرام و 55 غرام، 63 بيبي كيكونسومي ما بين 55 غرام و 60 غرام، 54 بيبي كيكونسومي ما بين 60 غرام و 65 غرام، 51 بيبي كيكونسومي ما بين 65 و 70 غرام. اوكي، اذا فهمتوا شنو معنيت هاد لاطابل هذا. الا جمعتي هاد لي زيفيكتيف، هادو لي زيفيكتيف، هادو ان اي، وهادو هما لي موداليتي اون كلاس، هادو لي كلاس. انت خاصك تعرفهم من راسك في التمرين ما كيقولش لك صافي انت عارف شنو خاصك تخرج. هادو لي كلاس بوغ شاك كلاس عندي ليفيكتيف بارسيال. الا جمعتي هاد لي زيفيكتيف بارسيال كاملين، جمعتي هادي زائد 9 زائد 12 زائد 30 زائد 63 زائد 54 زائد 55 52 زائد 42 زائد 24، شحال غتلقى؟ غتلقى 285 باب. 285 باب. تخيل راسك بحال انت شفتي 200، بحال شي لابوراتوار، بحال شي شركه بغات تعرف الشركه اللي كتصنع هاد الحليب اون بودر، بغات تعرف راسها واش كيتكونسوما ولا ما كيتكونسوماش. شنو مشات دات واحد ستاتيستيك، خدات 285 بيبي وشافت واش كاينه الكونسوماسيون ولا ما كاينش الكونسوماسيون، شافتهم كاملين، خدات كاع هاد لي فالور، 285 بيبي دارت عليها تيست وشافت، لقات هذا عنده 42 غرام فاصله 5، هذا عنده 56 غرام فاصله 2، هذا عنده كذا، هذا عنده كذا، كل واحد شحال كيكونسومي في النهار من هاد لابودر. في الاخر هي دير هاد ليتود ديالها باش تعرف واش المنتوج ديالها مزيان ولا ماشي مزيان. دارت واحد ليتود ستاتيستيك، دارت دي كلاس بحال هكا، لقات بان اقل قيمه 40 فاصله، اذا باينه لا كلاس ديالها خاصها تبدا ما بين 40. اللي كيكونسومي من 40 حتى 45 حسباتهم، اللي كيكونسومي ما بين 45 و 50 حسباتهم، اللي كيكونسومي ما بين 50 و 55 حتى هما حسباتهم. ولقات هاد لاطابل هذا. انا كنوريكم كيفاش تجمعات هاد لي دوني بهاد الطريقه هادي. فوالا. Quelle est la variable statistique étudiée? شنو هو la variable statistique étudiée هنا؟ هو la consommation، la population من البيبي. وشنو هي la variable statistique اللي شافت فيهم؟ شافت la consommation en grammes du lait entier en poudre. إذا la variable statistique c'est quoi؟ بلا ما نكتبوها، إذا question 1 باينة. La variable statistique et la consommation en grammes ديالاش du lait entier en poudre. هادي لا طاي. population ما شكون؟ la population زعما البوبولاسيون اللي خدمت عليها لي بيبي شحال هو لو نومبر توتال ديالهم؟ ان كبيره، اغلبيه كنرمزو ليه بان كبيره، هو شحال؟ 285 بيبي. اذا هذه لا كيسيون 1. لا كيسيون 2 بعدا دوني لا ديستريبيسيون. وي دوني لا ديستريبيسيون دي فريكونس، يعني عطيني الفريكونس، لي فريكونس
الفريكونس كيما صوبنا في الديسكري نصوبو فريكونس. فريكونس هو شنو؟ هو لو نومبر، هو ليفيكتيف بارسيال اللي درنا، ليفيكتيف بارسيال ان اي مقسوم على ليفيكتيف توتال. بحال الديسكري ماشي شي حاجه كثيره بالنسبه لنا. شحال من بيبي كيكونسومي ما بين 40 و 45 بوغ شاك كلاس غادي يعطي لي فريكونس. شحال من بيبي كيكونسومي ما بين 40 و 45 9 من ضمن شحال؟ من ضمن 285 بيبي. شحال من بيبي كيكونسومي ما بين 60 و 65 54 من ضمن شحال؟ من ضمن 285 بيبي. اوكي اذا حنا عارفين بان الفريكونس كوم توجور سي ليفيكتيف بارسيال مقسوم على ليفيكتيف توتال. هادو هما لي زيفيكتيف بارسيال بوغ شاك كلاس عندو ليفيكتيف بارسيال ديالو. غنحاولو نصاوبو واحد لاطابل اذا بغا لا ديستريبيسيون دوني لا ديستريبيسيون دي فريكونس. يعني ما معنى لا ديستريبيسيون؟ يعني لي فريكونس عطيني لي فريكونس دو شاك كلاس، عطيني لا فريكونس دو شاك كلاس. إذا هنا شنو غادي نمشي ندير هكا، ندير مثلا كونسوماسيون. إذا كونسوماسيون هذه كونسوماسيون. هنا عندي نومبر دو بيبي، نومبر دو بيبي هذا هو ان اي، ان اي صافي متفقين. هذا الفريكونس، فريكونس اف اي صافي متفقين. فوالا اذا شنو غادي نمشيو نديرو؟ نمشيو نكتبو شحال عندي من المجال. عندي 8. نمشي ندير 1 2 3 4 5 6 7. اسبيغ نقدر نكتبو هادشي. اذا 40 45 نكتبو دائما ندير لاطاب ديالك نصيحه كتبو بهاد الطريقه هادي 40 45. هنا 45 50 هنا 50 55 لي كلاس ديالي كنكتبو 55 60 65 65 65 70 70 75 ثم 75 80. هادو هما لي كلاس ديالي هما هادوك. اذا نكتبو هادو لي زيفيكتيف كاينه 9 12 30 9 12 30 63 54 51 42 24. فوالا كتبناهم هكا احسن. شنو قلنا الفريكونس؟ هو l'effectif partiel de chaque classe divisé على la somme totale اللي هي 285 على n اللي هي 285. اذا غنقسمو بالنسبه للموداليتي بالنسبه لا كلاس الاولى غنقسمو 9 على اذا 9 مقسومه على 285. اذا تعطينا 0 تقريبا 0.031 تقريبا. اوكي دائما تقريبا. كذلك هنا 12 مقسوم على الافكتيف توتال 12 مقسوم على 205 12 مقسوم على 285 هي 0.042 تقريبا. كذلك 30 دابا 30 مقسومة على 285 هي 0.105. كندير 3 الارقام والفاصله داكشي ماشي اكزاكت. اوكي حيت مازال الفاصله طويله. 63 وي مقسومه على 285 هي 0.221 تقريبا. كذلك 54 مقسومه على 285 نعاودها 54 وي مقسومه على 285 اذا هي 0.189 تقريبا. وي 51 7 فوا اذا 51 مقسومه على 285 اذا 0.178 وي 0.178 سي بيان. دابا 42 مقسومه على 285 هي 0.147 كذلك 24 ديرني شوز مقسومه على 285 اللي هي 0.084
8 4. جيسبر ما نكونش خطأت. نعاود هذه الأولانية 9 مقسومة على 205. إذا 9 مقسومة على 285 هي 0.031. سي بيان. حيت ما خاصنيش نخطأ. أوكي. 12 مقسومة على 285 ما خاصكش تخطأ. إلا خطأتي هنا صافي تخطأ في كلشي. 0.042. سي بيان. أوكي سا مارش. إذا عندي هادو هما لي فريكونس. إذا حنا لقينا لي فريكونس. إذا هادي كتسمى شنو هادي؟ كتسمى لا ديستريبيسيون دي فريكونس دو شاك كلاس. لا فريكونس ديال لا كلاس 55 60 0.221. لا فريكونس ديال لا كلاس 65 70 زعما الناس لي بيبي اللي عندهم اللي كياكلوا ما بين 65 غرام و 70 غرام شحال لا فريكونس ديالهم 0.178 0.178 تقريبا. اوكي اذا هذا كيتسمى لا فريكونس. اوكي كذلك هنا نجاوب على قد السؤال دوني لا ديستريبيسيون دي فريكونس. اذا حنا صاوبين سالينا هذه لا ديستريبيسيون دي فريكونس. اوكي سا مارش. وي ندوز السؤال الثالث. ما كرهتش زعما ما كرهتش ناخذ الفرصه وندير بورسونتاج وندير فريكونس كومولي وندير ليفيكتيف كومولي بحال ديسكريت تماما ما نكثروش فيه الهضره. اوكي ما نهضروش فيه بزاف. نديرو الفريكونس كومولي واخا نديرو الفريكونس كومولي ونديرو ليفيكتيف كومولي ونديرو كذلك هذا نديرو بورسونتاج. اوكي نزيدو ما نخسرو والو واخا هو ما مطلوباش مني انا كنسطر عليها. جاوب على قد السؤال. ملي يكون عندك شي اكزرسيس جاوب على قد السؤال. شنو قال لي هنا؟ دوني لا ديستريبيسيون دي فريكونس. فقط عطيني لا لين ديال لي فريكونس. عطيني لي فريكونس دو شاك كلاس. لا بغيت ندير بورسونتاج نستغل طابلو مرسوم. لا بغيت ندير بورسونتاج هذا البورسونتاج هذا. يلا البورسونتاج شنو كندير؟ هي الفريكونس ضربها في 100. الفريكونس ضربها في 100. يلا 0.031 ضربها في 100 هي 3.1%. هذه حتى هي ضربها في 100 هي 4.2%. هذه هي 1 ولا 10.5%. سي بيان. هذه 22.1%. هذه 18.9%. هذه 17.8. هذه 14.7. هذه 8.4. هذه البورسونتاج. عندك 10.5% من هاد البوبولاسيون ديالك من هاد لي بيبي 10.5% كيكونسوميو ما بين 50 غرام و 55 غرام. 14.7% كيكونسوميو ما بين 70 و 75 غرام. كونسوماسيون ديالتهم محصوره ما بين 70 غرام و 75 غرام. فهمتوا دابا شويه لي كلاس كيعطيك فين محصوره لا فاريابل ستاتيستيك ديالك. اوكي اذا هذه كتسمى البورسونتاج. اوكي اذا دابا نهضر على بويسكو مرسوم عندي لا طابل نمشي نصاوب فريكونس كومولي ولا ندير ليفيكتيف كومولي. اوكي ليفيكتيف كومولي فوالا ليفيكتيف كومولي هذا يتسمى جيسبر يكون هادشي باين. افيكتيف كومولي. حاولوا دائما نديروا لا كاليتي مزيانه. لا كاليتي 720 ولا 1080 ما عرفتش. لا كاليتي مزيانه وكبر ليكرون اللي كنت كتشوف في التليفون كبر ليكرون باش يبان لك الشغل. اذا ليفيكتيف كومولي. شنو هو ليفيكتيف كومولي؟ لا كومولاسيون ديال ليفيكتيف غادي كيتزاد. ليفيكتيف كيتاكومولا. ها هو ليفيكتيف كومولي. غادي نشوف لا لين ديال ليفيكتيف. ها هي لا لين ديال ليفيكتيف. نهبطها 9 زائد 12 21 زائد 30 51 زائد 63 110 114 زائد 54 هي 168 زائد 51 هي 210 219 زائد 42 هي 250 261 زائد على 24 هي 285. 285 هو لو نومبر توتال هو ان. هو الا خطأتي الا ما لقيتيش نفس العدد الاجمالي ما لقيتيش ليفيكتيف توتال هنا درتي هذه القضيه هكا بقيتي كتجمع هذا تكتبو هنا هذا زائد هذا زائد هذا زائد بقيت كدير وما لقيتيش بان هنا عندك ان توتال عرف بانك راك خطا. كاين شي خطا هنا. دابا اش كيقول لي هذا ليفيكتيف كومولي؟ كيقول لي بان 51
51 بيبي كيكونسوميو او موان شحال كيكونسوميو حتى 55 غرام. 51 بيبي من ضمن هاد 285 بيبي، 51 بيبي. شوف المعلومات اللي كيعطيني ليفيكتيف كومولي، لا كومولاسيون ديما كتعطيني المعلومات. 51 بيبي كيكونسوميو شحال؟ كيكونسوميو او موان 55 غرام. يعني كاينين 9 كاينين 9 كتكونسومي ما بين 40 و 45، و21 كيكونسومي ما بين 45 و 50، و لا ماشي 9 هنا 9 كيكونسوميو هاد 51 منين جات؟ 9 كيكونسوميو هادي ما بين هنا ما بين 40 و 45، 12 ما بين 45 و 50، و30 ما بين 50 و 55. شحال هو المجموع ديال هادو ثلاثه؟ هو 51. اذا من حقي نقول هاد الجمله 51 دي بيبي كونسوم au moins qui consomme 55 grammes. Au moins. ماشي au moins. ماشي au moins. Au plus, oui. Au plus. ندير 51 كيكونسوميو على الأكثر. إلا كثر كيكونسوميو حتى 55 غرام. على الأكثر. يعني واش كيفوتوا هاد 51 بيبي؟ واش كيفوتوا المقدار؟ واش كيفوتوا لا كونتيتي 55 غرام؟ ما كيفوتوهاش هاد 51. يلا عندهم حدياش جزء من هاد 51 كيكونسومي ما بين 40 و 45، وجزء من هاد 51 كيكونسومي ما بين 45 و 50، وجزء متبقي اللي هو 30 كيكونسومي ما بين 50 و 55. اذا هاد 51 على الاكثر الا كثرت الكونسوماسيون ديالهم، زعما اي واحد فيهم الا كثرت الكونسوماسيون ديالهم ما كيفوتوش 55 غرام. 168 هو العدد ديال لي بيبي. 168 بيبي باغمي 285 بيبي، 168 بيبي كيكونسوميو او بلوس 65 غرام. اوكي او بلوس ما تنساش بحال ديسكري، نفس الهضره ديال ديسكري، علاش ما بغيتش نهضر بزاف فيها، نفس الهضره المعلومات اللي كيعطيني. 168 سي لو نومبر دي بيبي كي كونسوم او بلوس على الاكثر، يعني لا كثروا كيكونسوميو 65 غرام. 65 غرام هذه هي المعلومات اللي كيعطيني في لاكومولاسيون ديال ليفيكتيف. إذا دابا بغيت نهضر على لي فريكونس كومولي. إذا فريكونس كومولي، درنا فريكونس، إذا دابا فريكونس كومولي بنفس الطريقة كنمشي للفريكونس. فين هو الفريكونس؟ هو هذا، نكتب هاد الصفر مثلا 0.31، نجمع هادي مع هادي نديرها هنا، نجمع هادي مع هادي نديرها هنا. في الاخر شحال نلقى واحد، اوبليغاتوارمون نلقى واحد، حيت الفريكونس ديما لا لين ديالو الفريكونس كومولي ديما لا لين ديالو كتسالي بواحد. اذا 0.، غنحتاجوها 0.031 زيد عليها 0.042 هي 0.073. دابا 0.073 نزيد عليها 0.105 هي 0.178. دابا 0.178 نزيد عليها هادي 0.221 هي 0.399. دابا هادي نزيد عليها هادي زائد 0.189 هي 0.588 وي 88. دابا هادي نزيد عليها هادي زائد 0.178 وي هي 0.766. دابا هادي نزيد عليها هادي زائد 0.147 هي 0.913. دابا هادي زائد هادي تعطيني واحد ولا تقريبا واحد، حيت ما عنديش هذاك الشيء اكزاكت. زائد 0.084 0.998 هي واحد. اوكي اذا واحد، اذا ما حد عطاتني واحد، اذا ما خطاتش في هاد لاني ديال الفريكونس كومولي، ما خطاتش فيه. اذا هادو راه هزتهم، هادو اللي درت دابا هنا، هاد البورسونتاج ليفيكتيف كومولي فريكونس كومولي هادو هزتهم. كنستغل الفرصه نشرح فيها هاد لي تخوا. كتلاحظوا كيشبه داكشي الديسكري حد الان، كيشبه داكشي الديسكري حد الان. اذا مزيان الان مزيان صافي. اذا هادي دوني لا ديستريبيسيون دي فريكونس
هي هذه لا ديستريبيسيون دي فريكونس. اوكي نهضر هنا على représentation. Troisièmement, représenter cette distribution, une distribution des fréquences. Représenter cette distribution par un histogramme. Il y a la distribution des fréquences, نصبوها sous forme d'un histogramme. بالنسبة les variables continues ما كنصاوبوهمش بهذوك لي دياغرام اللي كنا صاوبنا المرة اللي فاتت. ممكن تصاوبو، ممكن بطبيعة الحال ممكن، ولا بويسك عندي شاك كلاس عندي ليفيكتيف ديالها بارسيال، اذا ممكن نصاوب دياغرام سيكتوريال ولا دياغرام سيركولار عندهم نفس السميه، وممكن نصاوب دياغرام اون باتون بحال ممكن نديروه. اوكي ولكن شكون اللي هو مناسب اكثر هو ليستوغرام صافي. هذا ليستوغرام هو اللي مناسب اكثر. اذا كيفاش نصاوبوا ليستوغرام؟ يعني شنو قال لي دابا؟ représenter les fréquences sous forme d'un histogramme. هذاك الهيستوغرام. اذا الهيستوغرام كي كنديرو كيكونوا عندي مستطيلات، حيت عندي دي كلاس كيكون عندي مستطيلات. اغلبيه كنديروا لي بحال هكا، ما نختصرش عليكم بزاف، كندير بحال هكا. وي جيسبر يكون باين. هنا كنقسم هذا هما لي موداليتي، هما لي كلاس، هذا هو لاكس ديال لي كلاس. اوكي هو لي كلاس عندي 40 45 50 55 فما فوق حتى هي 86. اذا نفرق هنا، ندير مثلا هذه، ندير هذه 5 10 15 20 باش ما نكتبش بزاف، 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 75 80. وصلنا؟ وي صافي سي بون 80. فوالا الفريكونس، ها هي الفريكونس هذه اللي بغيت. عندك الحق، بغيتي دير ليستوغرام ديال الفريكونس مزيان، بغيتي دير ليستوغرام ديال ليفيكتيف بارسيال مزيان. هاد لي نومبر بغيتي ديال الفريكونس، غادي هاد لي فريكونس هاد لي فالور هما اللي غادي تكتبهم. بغيتي ديال ليفيكتيف بارسيال حتى هما اللي غادي تكتبهم. بغيتي ديال البورسونتاج حتى هو ممكن ديرو، اللي بغيتي ديرو ماشي مشكل. دابا واش طالب ليا؟ بغا ليستوغرام ديال من؟ ديال الفريكونس. علاش كنقول لكم بحال هكا؟ زعما هو باغي ديال الفريكونس، انا بغيت مثلا ديال ليفيكتيف بارسيال عندي 9 12 30 63 54 يعني اعلى قيمه هي 63، ادنى قيمه هي 9. غادي ندير هنا 10 20 30 40. بالنسبه للمجال 40 45 ها هو 40 45 هو هذا. اذا ها هي 40 45 غنطلع حتى ل 9 وندير المستطيل. بغيت المجال 45 50 اللي مورا عنده 12، ها هي 45 50 طلع بالمستطيل حتى 12، الارتفاع ديالو يكون حتى 12. انت عندك الحريه دير ليستوغرام ديال اي حاجه، سواء ديال ليفيكتيف بارسيال، سواء ديال البورسونتاج، سواء ديال الفريكونس. نفس الطريقه نفس القاعده نفس الحاجه. هنا كدير هذوك المجالات ديالك، هاد لي كلاس ديالك، وهنا هذا كيتدرج، كدير التدريجات على حسب شنو باغي. انا بغيت الفريكونس، هو باغي لا فريكونس. كاستيون 3 عندي لا كاستيون 3 بغا الفريكونس. اذا عندي 0.031 كنشوف الاعداد. اذا عندي اعلى قيمه، شحال هي اعلى قيمه؟ هي كلشي 0.1، كلشي 0.1 0.1 0.2 كاينه 0.2 0.1 0.1 0.0. شي هذوك التدريجات شويه هاد الارقام صغيرين بزاف. اذا غادي ندير هنا، ندير هذه 0. تقريبا النص ديال 0.1. ندير هذه 0.05 وندير هذه 0.1 وهذه 0.15 وهذه 0.2 وهذه 0.25. مزيان. يلا نشوف دابا كل كلاس. 40 45 40 45. اذا فين هي 40 45؟ ها هي 40 ياك 45 ياك. غنطلع مستطيل، غادي يطلع مستطيل. هذا هو المجال اللي كاين ما بين 40 بغينا حنا 40 45. ها هي 40 45 غيطلع مستطيل. هاد الشرطه هاد الشرطه هي اللي كاينه ما بين 40 و 45. إذا 40 45 شحال عندها؟ عندها
فريكونس شحال 0.031 فين جات 0.031 تقريبا هنا تقريبا هنايا هادي 0. الا كانت هادي 0.05 0.03 غادي تكون تحت منها تكون تقريبا هنا. اذا هذا هو المستطيل. هذا هو المجال. هذه القاعده ديالو القاعده لا باز ديال هذا المستطيل لا باز ديال هذا المستطيل هي 40 45. دابا نشوفوا 45 50 ها هي 45 50 شحال عندها 0.04 طالعه عليه شويه. اذا غادي تكون تقريبا هنا ها هي 0. هذا هو المستطيل لا باز ديالو هي 40 50 شحال عنده 0.042. دابا نشوفوا 50 55 اللي موراه بطبيعه الحال اللي موراه 50 55 شحال عنده 0.1 يعني شي حاجه صغيره هنا ها هي 0.1 ياك تقريبا ياك تقريبا. اذا غادي يكون عندي مستطيل صغير مستطيل صغير اذا هذه 40 45 لا 0.1 ماشي هي هذيك وي سمحوا لي 0.1 ماشي هي هذيك هادشي اللي كنشوف عطاتني شي حاجه صغيره 0.50 55 0.1 فين ها هي 0.1 هي هذه 0.1 0.5 دابا تقريبا فايتها شويه شي كنت غادي نخطا بقيت كنشوف كنقول مال المستطيل صغير بزاف واش السلم كنت غادي نبدل السلم عطاني هذا صغير بقيت تنقول مال السلم خديت السلم ديالي ما عطانيش مستطيلات كبار شي شويه باش يكون واضح داك الشيء. اذا فوالا صفر المجال 50 55 عندي شحال عندي شحال 0.1 تقريبا هذه 0.105 اوكي. دابا نشوفوا 55 60 اللي موراه 55 فين هي 55 60 عنده 0.2 0.22 اذا 0.22 تكون هنا تقريبا تكون هنايا هاكا. هذا هو المستطيل هذا هو المستطيل ديالك اوكي 0.0 تقريبا 2 دابا نشوفوا المجال اللي موراه 60 65 شحال عنده 0.1 8 اذا هي 1 هذه 0.15 0.8 تكون هنا تكون هنايا تقريبا اذا غادي يكون هنا اوكي. هي هذه القيمه ديالو متفقين. كذلك 65 70 عنده 0.17 قل من 18 شويه 0.17 اذا غادي تكون تحت منه هنا هاد البلاصه هادي اوكي. هذا هو البلاصه ديالو. كذلك ما بين 70 و 75 عنده 0.14 قل من هذه ها هي 0.14 هي هذه فوالا. نشوفوا كذلك 75 80 0.08 فين جات 0.08 هنا هذه هي 0.8 تقريبا فوالا. اش كتلاحظ هذا هو هيستوغرام des fréquences ضروري ما تبدا من زيرو اوبليغاتوار بالنسبه للهيستوغرام ديال لي فريكونس ولا ديال ليفيكتيف بارسيال ولا ديال البورسونتاج. ضروري ما تبدا هاد لي كلاس ديالك لتحت كيكونوا بادين من زيرو 5 هكذا. كتعرف هكا ملي كتشوف ليستوغرام كتعرف بان بروميير كلاس عندك هي اللي كاينه ما بين 40 و 45 هي هذيك. شحال الفريكونس فين عندي فريكونس اف اي هاد لاكس ديال لي فريكونس هاد لاكس ديال لي كلاس شاك اكس عطيه السميه ديالو
هذا لاكس ديال لي كلاس، هذا لاكس ديال لي فريكونس. اذا كتعرف مثلا ملي شكون هو اعلى مستطيل، اعلى مستطيل شكون هو؟ هو هذا لا كلاس هذا. شوف كاينه كلاس 45 60. هاد 45 60 هو اعلى كلاس، يعني هو اللي تصادفنا فيه بزاف. ملي كنا كنسولو لي بيبي، كنشوفو لي بيبي شحال كيكونسوميو، لقينا بان بزاف ديال لي بيبي كيكونسوميو ما بين 55 و 60، يعني في هاد لا كلاس هاد ما بين 55 و 60 هاد البلاصه هادي. شكون اللي تابعهم؟ تابعهم هذا اللي حداه كيكونسوميو ما بين 60 و 65، تابعهم هذا اللي حداه ما بين 65 و 70، تابعهم هذا ما بين 70 و 75، تابعهم هذا ما بين 50 و 55، تابعهم هذا الاخراني ما بين 75 و 80، تابعهم هذا ما بين 45 و 50. اقل واحد وشكون هو هذا ما بين 40 و 45. شكي يعطيني ليستوغرام كنشوف بعيني كنعرف فين هو لا كلاس اللي غالب. شكون هو لا كلاس اللي غالب؟ لا كلاس اللي غالب هو ما بين 55 و 60، وكنعرف شكون هي لا كلاس اللي حاضره. لا كلاس اللي حاضره هي ما بين 40 و 45، يعني بيبي قلال اللي كيكونسومي ما بين 40 و 45. لي بيبي قليلين يكون عندهم شي مشكل، ما حدهم كيكونسومي، ما حد بزاف. كاينين الناس كيكونسومي، كاينين لي بيبي اللي كيكونسومي، وكاينين هاد الفئه القليله كتكونسومي ما بين 40 و 45. اذا هذيك الفئه باينه عندها شي مشكل في لا سونتي ديالها، مش بوسيبل، ما عرف. كاينين دوطخ فالور غادي نحسبهم اللي غادي يعطيوني، اللي غادي يخليو الحكم ديالي صادق اكثر، جوست اكثر. اذا هذا كيتسمى ليستوغرام دي فريكونس، حيت خديت هنا زعما هاد لاكس، خديت لي فريكونس. كون خديت هنا لي زيفيكتيف بارسيال كنت غادي نسميه ليستوغرام دي زيفيكتيف بارسيال. مثلا كون خديت هنا البورسونتاج، هاد البورسونتاج درت لي فالور ديال البورسونتاج كنت نسميه ليستوغرام دي بورسونتاج. المهم شنو الشرح ديال ليستوغرام كيكونوا فيه دي ريكتونغل واقفين، مستطيلات واقفين، ولاكس ديال الاوريزونتال، هاد لاكس الافقي كيكونوا فيه لي كلاس ديالك، لي كلاس لي موداليتي، لي كلاس كي اون لا فورم دي كلاس. وهنا اش كيكون على حساب السميه ديال ليستوغرام، فريكونس ولا افكتيف كيمولي ولا بورسونتاج. صافي متفقين؟ فهمنا شنو هي ليستوغرام؟ سي تري بيان. نشوفوا لا كيسيون 4. Oui, la question 4. Calculer la moyenne, la variance et l'écart type qui lui est associé. غادي نحتاج السبوره، كنفكر كنحتاج السبوره، نحتاج لا موين نكتب لا فاريونس كذلك وليكار تيب. اذا كنتو فهمتوا ليستوغرام نقدر نمسح هذا، نقدر نسوبريمي هذا، صافي مسح. اذا خذ نقاط، دائما خذ نقاط، انا كنقولها وكنعاود. اوكي، دير بوز وخذ نقاط. اذا نمسحوا ليستوغرام. احنا تعرفنا على ليستوغرام. ليستوغرام هو اللي كنصاوبوا به اغلبيه، كنصاوبوا به لي فاريابل كونتينيو، لي فاريابل دو كلاس، لي فاريابل اون كلاس، كيتسمى فاريابل كونتينيو ولا فاريابل اون كلاس. اذا نمسحوا هنا، ما نحتاجوش. اذا بغيت دابا لا مويان، كاتريامون كالكولي لا مويان. لا مويان كيف ما عرفتوا، كيف ما صاوبنا لا مويان المره اللي فاتت. اذا كاتريامون سيت فوا ما نمسحش هذا حتى نحتاجو. كاتريامون كالكولي لا مويان. لا مويان غادي تقول لي شنو هي لا فورم ديالها. لا فورم ديالها هي سيغما ان اي ليفيكتيف بارسيال ضربو في اكس اي ضربو في الديسكري. هذه في الديسكري ماشي من دابا هنا. في اكس اي كلشي مقسوم على ان، يعني كتضرب لا موداليتي، لا فالور ديالها الا كانت عندها اون فالور، نضربها فاش؟ نضربها في ان اي، في ليفيكتيف بارسيال ديالها، بحال اللي صوبنا في ليكزومبل اللي فات. كندير لا سون وكنقسم على لو نومبر توتال ان، صافي مفهوم. هادشي اللي كنا درنا اللي فات. ولكن دابا لي زيفيكتيف بارسيال هما 9 12، كل كلاس موداليتي عنده ليفيكتيف بارسيال. ولكن فاش نضرب؟ فين غادي نضرب؟ شنو نضرب في مجال؟ واش الموداليتي عندي سو فورم دو كلاس، واش نضرب في مجال؟ ما يمكنش. اذا شنو غادي نمشي نديرو؟ كاينه قاعده تقول لك هاد اكس اي ما حدا ما كايناش اكس اي بلاصه الموداليتي، كاين مجال. عندي مجال، خذ اكس اي هي المنتصف بالمجال، المنتصف ديال المجال. صافي متفقين؟ النص ديال المجال هو العدد اللي كيمثل النصف ديال المجال، لو ميليو دو لانترفال. مثلا عندك المجال 5
9. شنو هو المنتصف ديال المجال باش تلقى النص د المجال؟ مثلا هنايا الا بغيتي تحط هذه هي 5، هذه هي 6، هذه هي 7، هذه هي 8، هذه هي 9. هذا هو المجال، هذا هو المجال 5 9. المجال 5 9. المجال ممكن تمثلو على واحد لاكس. المجال 5 9. شكون هو المنتصف ديالو؟ شكون هو العدد النصف ديالو؟ هو 7. ها هو النصف ديالو. النصف ديال هذا المجال هو 7. كيفاش لقينا النصف ديال المجال؟ الا ما بغيتش نرسمو كذا، دير هذه زائد هذه 5 زيد عليها 9 وقسمها على 2. 5 زائد 9 تقسم على 2 شحال صافي؟ 5 زائد 9 ديال 14. 14 قسمها على 2 هي 7. هاي 7. انا علمتكم كيفاش ديروا منتصف مجال. كاينين الناس اللي عارفهم كيشوفوا دابا حاليا وما عارفش يصاوب منتصف مجال، النصف ديال المجال، العدد الذي يمثل النصف ديال المجال، لو سونتر كيتسمى لو سونتر دو لانترفال، لو سونتر. اذا لو سونتر ديال 5 9 هو شحال؟ هو 7. لو سونتر ديال المجال جوج 9. شنو هو العدد اللي كاين في المنتصف؟ كدير 2 زائد 9 وقسمها على 2. 2 زائد 9 هي 11. 11 مقسم على 2 هي 5.5. العدد اللي كاين في الوسط هو 5.5. فيه فاصله ماشي مشكل، 5.5. كذلك هنا شنو غادي نحتاجو؟ غنحتاج نزيد واحد لالين. غنحتاج نزيد واحد لالين هنا. هذا كيسيون 2. غنحتاج نزيد واحد لالين نسميها سونتر. شنو سميتها السونتر؟ شنو السونتر ديال 40 45؟ هي 40 زائد 45 مقسم على 2 هي 42.5. شنو السونتر ديال 40 55؟ هي 45 زائد 50 اللي هي 95 مقسم على 2 هي 47.5. 50 و 55 هي 52.5. المنتصف المجال 55 و 60 هي 57.5. 60 و 65 هي 62.5. 65 و 67 هي 67.5. 70 و 75 هي 72.5. 75 و 80 هي 77.5. دابا كل كلاس باش تحسب ليه المنتصف ديالو، كل كلاس نحسب ليه المنتصف. كل مجال نسميه انا غير مجال، ما نسميهش كلاس. كل كلاس ولا كل مجال نحسب ليه المنتصف ديالو. صافي سي بيان. دابا صافي نديرو هادي في هادي زائد هادي في هادي زائد هادي في هادي زائد هادي في هادي زائد هادي كلشي مقسوم على لو نومبر توتال ان. فوالا تري بيان صافي ماشي شي حاجه كثيره. اذا شنو هي اكس بار؟ اكس بار هو لا مويان. لا مويان اكس بار شنو كتساوي؟ هاد المره سيغما ديال ان اي ماشي مضروبه في اكس، مضروبه في سي اي. قسم على بوندال. شنو هي السي اي؟ هي المنتصف ديال شاك كلاس اللي كتساوي شحال؟ يلا نديرو كاين الحساب هنا شي شويه. 42.5 مضروبه في 9 زائد 47.5 مضروبه في 12 زائد 52.5 مضروبه في 30 زائد 57.5 مضروبه في 63 زائد 62.5 مضروبه في 54 زائد 67.5 مضروبه في 51 زائد 72.5 مضروبه في 42 زائد 77.5 مضروبه في 24. هادشي كله غنقسمو على 285 اللي كتساوي شحال؟ شوف راسي واش خطأت. 42.5 في 9 47.5 في 12 52.5 في 30 57.5 في 63 62.5 في 54 67.5 في 51 72.5 في 42 77.5 في 24. فوالا ونقسمها على 295. اذا هذه لا فورمول بحال لا فورمول ديال ديسكري، غير هاد المره حنا عندي المجال، عندي لي كلاس سو فورم دانترفال كناخذوا لو سونتر.
صافي. نقدر نزيد هنا واحد، نزيد واحد لا لين، ندير واحد بحال هكا نزيدها فوق، نقدر نزيدها. انا زدت واحد لا لين فيها باس، نزيدوها. شاك كلاس زدت لا لين ديالها عادي، نزيدها الفوق. احتاجيت هاد لانفورماسيون كنزيدها عادي، نزيد اون لين. اذا خاصني نحسب هادي باش نلقى لا مويان، غندير بوز وغادي نحسبها على خاطري ونكتبها هنا. اذا فوالا حنا مشينا حسبنا اكس بار. درنا القاعده اللي ولات تكون القاعده، كنستعملوا لو سونتر، كنضربوا شاك افيكتيف بارسيل في السونتر ديال لا موداليتي، في السونتر ديال المجال، وكنجمع كندير لا سونتر بهذه الطريقه اللي درنا واللي شرحت لكم، وكنقسم على الافيكتيف توتال. لقيت 62.71 غرام. La consommation moyenne des bébés, la consommation moyenne des bébés, شحال كتساوي 62.71 غرام. Très important comme information. Très important. كاين اللي كيكونسومي ما بين 40 45، كاين اللي كيكونسومي ما بين 45 50، كاين اللي كيكونسومي كله شحال كيكونسومي هاد البيبي. ولكن شكون هي لا كونسوماسيون موين؟ لقينا هي شحال؟ هي 62.71. Ça marche؟ ندوزو لاش؟ calculer la variance cette fois. Ok. L'article ما هضرتش على لو كارتي، لو بروميير كارتي، لو تروازيام كارتي، لا ميديان، مازال ما بغيت نهضر عليهم، مازال حتى لا كيسيون اللي موراها. دابا كنهضر على لا فارياسيون. لا موين اللي ساهله، الطريقه ديالها حنا حسبناها. تري بيان. دابا ندوزو لا فاريونس. نقيد هاد الاكس بار، شحال كتساوي حتى نحتاجوها. اكس بار تقريبا هي 62.71 غرام. تري بيان. دابا باش نمسح السبوره، اذا خذوا دائما دير بوز وخذ المعلومات. اذا هذه لا مويان، نحسب لا فاريونس سيت فوا. لا فاريونس اللي نقدر نقول لكم هو انه فهم لا مويان كومون سو كالكول، فهم لا فاريونس كومون سو كالكول، ولكن ما تقولش صافي راه فيها الحساب بزاف. ان شاء الله الا خدمتي في لو دومين ديال ستاتيستيك، انا كنهضر مع الناس اللي تقدر دير الدومين ديال ستاتيستيك من بعد، وليتي ستاتيسيان مثلا، راه كاين لوجيسيال كيدير كالكول كامل، عندك بروغرامي لا مويان، بروغرامي لا فاريونس، بروغرامي لي كارتي، كلشي بروغرامي. كتعطي غير لي دوني، كتدخل ليه لي دوني، هاد لي دوني شاك كونسوماسيون كتدخل ليه لي كلاس، كتدخل ليه لي زيفيكتيف بارسيال، كيعطيك كلشي واجد. اذا نهضروا كاتريامون لا فاريونس. La variance نفس الشيء، نفس لا فورمول ديال الفاريونس دو اكس ايغال سي لا سوم ديال اش كنا درنا. لا سوم دو كوا؟ لا سوم دو ان اي مضروبه فاش؟ شاك اكس اي نقسم منها لا مويان. نقسم على شحال؟ نقسم على ليفيكتيف توتال، كاينه شتا بزاف. اذا نقسم على ليفيكتيف توتال. اذا لا فاريونس سي كوا؟ لا فاريونس سي لا سوم بحال اللي درنا في الديسكري تماما، غير هو شكون اللي كيلعب الدور ديال اكس اي؟ ما عندناش اكس اي، ما عندناش لي موداليتي. شكون اللي كيلعب الدور ديال اكس اي؟ ولا السونتر. هاد لي سونتر اللي حسبنا، هاد لي سونتر بحال اللي حسبنا لا موين استغلينا لو سونتر، وكذلك هنا في لا فاريونس نستغلو لو سونتر. اوكي. اذا حيت ما عنديش اكس اي، ناخذ النصف ديال كل مجال، منتصف مجال، مركز كل مجال، هو اللي غادي يلعب الدور ديال سي. اذا صافي نمشيو نحسبوا. اذا شنو غادي نمشيو نديرو؟ يلا نشوف لا بروميير كولوم. ان اي هي شحال؟ هي 9 مضروبه بين قوسين مضروبه فاش؟ نسيت هنا لو كاري، نسيت لو كاري. كنشوف في لا فورمول كنقول شنو نسيت، كاينه شي حاجه ناقصه، كاين لو كاري ما ننساش. حتى نتوما ما تنساوش في التمارين ديالكم ملي تكون كتخدم التمارين وكذا، ما تنساش لو كاري. اذا 9 مضروب هو 9 مضروب في السي اي اللي هو 42.5 ناقص اكس بار. اكس بار هي لا مويان، هي 62.71 أس 2 زائد زيد نستعمل شحال ديال الحساب، زائد هذه كلها زائد دابا 12 مضروبه بحال القوس في 47.5 ناقص اكس بار هي 62.71 أس 2 زائد دابا 30 مضروبه في 52.5 ناقص لا مويان 62.71
أس 2 زائد دابا 63 63 مضروبة هذيك اللي ديالتها هي 57 فاصلة 5 ناقص 62 ناقص لا مويان توجور ناقص لا مويان ديما كنقصو لا مويان إكس سي إي نقص منو لا مويان أس 2 زائد دابا 54 مضروبة فاش في 62.5 ناقص 62.71 أس 2 زائد دابا 51 مضروب 67.5 ناقص 62.71 أس 2 باقي لي جوج اللي باقي ليا زائد 42 مضروبة في هذيك ديالها اللي هي 72.5 ناقص 62.71 أس 2 زائد شحال 24 فوا 77.5 ناقص 62.71 أس 2 أنا ساليتهم كاملين كلشي هادشي مقسوم على شحال؟ مقسوم على ليفيكتيف توتال اللي هو 285 هادي هي لا فاريونس شوفوا واش باينه تري بيان اذا هي هادي هي لا فاريونس هذاك تساوي هنا اذا لا فاريونس شحال ديال الكالكول فيها كثير سعود مضروبه في 42.5 ناقص لا موين أس 2 زائد 12 مضروبه في 47.5 ناقص 62.71 أس 2 30 ديما صافي ديما الطريقه هذه هذه لا فورمول جينيرال ديالها ها الكالكول كاين كالكول كثير خاصك تحسب هذه أس 2 هي الاولانيه وعاد ضربها في 9 تكتبها زائد هذه ناقص هذه أس 2 عاد ضربها في 12 تكتبها كاين اللي ما كيعرفش يدير حتى الكالكول كاين اللي غادي يبقى ما عرف شنو غادي يدير اين شار راه كاين أس 2 تحسب 42.5 ناقص 62.71 تشوفها شحال عطاتك وتضربها في نفسها أس 2 ما معنى أس 2 هي تضربها في راسها جوج مرات هي تضربها في راسها هذاك الشيء اللي خرج لك عاد تضربو فاش تضربو في 9 خرج لك عدد كتبو زائد نفس الحاجه زائد نفس الحاجه زائد نفس الحاجه في الاخر عاد دير الجمع ديال كلشي وهذاك الشيء اللي غادي يخرج لك كله تقسمو على 285 شحال كتساوي تقريبا شحال كتساوي غادي ندير كالكول على راحتي ندير بوز اذا فوالا اذا مشينا حسبنا الكالكول فاريونس دو اكس كالكول ممل شي شويه بكالكولاتريس يعني الا خديتي بكالكولاتريس راه الملل شي شويه خاصك تكون تكونسونطر مع الارقام باش ما تخطاش في الارقام وكذا وهادي باش تعطيك فالور اكزاكت اذا لا فاريونس دو اكس الا مشيتي حسبتيها بهاد لا فورمول اذا بحال عطاتنا فينالمون عطاتنا تقريبا 76.27 غرام اذا فوالا اذا هي القيمه ديال لا فاريونس بالنسبه لهاد ليكزومبل اذا لقينا هي 76.27 غرام اهم شيء عندي هو شنو هو لا فورمول كتشبه لا فورمول ديال الديسكري غير بلاصه اكس اي غادي نعوضوا لو سونتر دو شاك كلاس صافي اذا متفقين اذا فوالا سيتي لا فاريونس درنا لا مويان قال لنا في لا كيسيون كالكولي لا مويان puis la variation de la variable statistique ديالنا puis l'écart type qui lui associe ou l'écart type ديالها يعني la variation la moyenne ou l'écart type qui lui associe زعما اللي كي ديال لا فارياسيون ديال لا فاريابل ستاتيستيك ديالنا اذا حنا حسبنا لا فارياسيون دو اكس ديجا حسبنا لا مويان دابا حسبنا لا فارياسيون دو اكس اذا تقريبا لقيناها هي 76.27 غرام ديما غرام هي لونيتي دو ميزور ديال الميديان مويان كاع دوك ليكار تيب لا فاريونس ديما لونيتي دو ميزور ديالهم هي الغرام حيت لا فاريابل ستاتيستيك شنو هو لا كونسوماسيون لا فاريابل ستاتيستيك هو لا كونسوماسيون اون غرام اوكي اذا نمسحوا هاد البلاصه هادي بيسكو صافي سالينا نشوفوا ليكار تيب نساليو هاد لا فيديو ان شاء الله نساليو ليكار تيب نفس لا فورمول اللي عندنا في الديسكريت نفس لا فورمول l'écart type c'est quoi quatrièmement toujours l'écart type هو sigma l'écart type de ma variable statistique sigma de x égale quoi racine de la variation de x
simple. C'est quoi? C'est la racine de quoi? C'est quoi la variance? C'est 76. Quoi c'est là 27 اللي تقريبا كتساوي شحال؟ تقريبا إذا غادي تكون تقريبا 8.6 تقريبا إذا 8.6 غرام. اوكي سي l'écart type. C'est la formule de l'écart type. إذا كاين واحد شوية ديال التشابه مع الديسكري، واحد شوية. ما نبغيش نقولها حيت هنا كنخدموا بلي كلاس في الكونتيني، كنخدموا بلي كلاس لي موداليتي كيكون عندنا سو فورم دو كلاس، وبالنسبه للديسكري كيكون عندي لي موداليتي دي فالور، كاينين دي فالور فوالا. وبالنسبه ليكار تيب ولا موين ولا فاريونس كنخدموا باكس اي في الديسكري، باكس اي لي فالور اكس اي. هاد لي فورمول ديالنا كيكون فيهم اكس اي. بالنسبه للكونتيني لي فورمول كيكون فيهم سي اي لو سونتر CI كيكون عندي لو سونتر دو شاك كلاس، لو سونتر دو شاك كلاس. نتمنى تكونوا فاهمين اش كنقول. اذا تري امبورطون هاد لا فيديو، بقاتنا فيديو ان شاء الله، فيديو وحده مور هادي ونكونوا سالينا لو كور. اوكي ابوبري المهم سالينا لو كور. لو مينيموم راه خديت ماشي حتى لو مينيموم، خديتو بزاف ديال الاشياء. اوكي كنظن بهاد المعلومات هادو راه بزاف ديال الاشياء. لو كارتي، لو بروميير كارتي، لو تروازيام كارتي، لا ميديان، ليكار تيب، لا فاريونس و ا كوا سير، شنو لي زانفورماسيون اللي كنخرجوا منهم. اوكي دابا هنا راه تري امبورطون هاد فريكونس كومولي، ليفيكتيف كومولي. اذا البورسونتاج كنقول كاين دير بورسونتاج كومولي، حتى يدير بورسونتاج كومولي هنا. اوكي اذا هنا فوالا من الفريكونس كومولي نعرف الفريكونس كومولي النص ديال واحد هي 0.5. اذا 0.5 8. اذا هاد لا كلاس هي 62، هاد لا كلاس 60 65 عندي 0.5 تقريبا النص ديال لا بوبولاسيون. حيت شنو هي النص ديال لا بوبولاسيون؟ فريكونس. الا كان الفريكونس ماكسيموم ديالو هو واحد، شنو هي النص ديال لا بوبولاسيون؟ النص ديال لا بوبولاسيون هي 0.5. فين عندي 0.5 هنا؟ اذا عندي 0.5 هنا هي 0.5 8. هنا عندي 0.3 9. هذا الفريكونس كومولي، كنهضر على الفريكونس كومولي. هنا عندي 0.5 8. اذا فايته 0.5 يعني فتنا النص ديال لا بوبولاسيون. النص 285 النص ديالها 144 تقريبا، 142 تقريبا النص ديال لا بوبولاسيون 142 بيبي فوق منا. عندي النص ديال لا بوبولاسيون، النص ديال لي بيبي، النص ديال ليفيكتيف ديال لي بيبي كيكونسومي او بلوس 65 غرام. فهمتيني؟ النص ديال البوبولاسيون. وحتى ما باقي النص الاخر شحال كيكونسومي فوق 65 غرام. او موان الاخر كيكونسومي او موان 65 غرام. يعني هاد لي زانفورماسيون ديال الفريكونس كومولي، ومنين غادي نجبدو هاد لا ميديان لو بروميير كارتي في كيسيون 5 غادي نشوفو فيديو بروشان، نشوفو لو بروميير كارتي، لو دوزيام، لو تروازيام كارتي، نهضرو على لا ميديان. اوكي اذا لا ميديان كيفاش كنا كنهضروا على لا ميديان كنشوفوا الفريكونس كومولي. فين عندي فوق حيت شنو هي لا ميديان هي لا فالور كي بارطاج ليفيكتيف اون دو، كيقسم ليفيكتيف اون دو. يعني غادي نمشي نقلب على الفريكونس كومولي، في 0.5 فين كاينه 0.5 هاي 0.5. اذا هذه هي لا موداليتي، ما نقولش لا موداليتي، هذه هي لا كلاس كوريسبوندون على كوا على ميديان. واش كيتسمى هاد لا كلاس؟ كيتسمى كلاس ميديان. ما كنقولوش غير لا ميديان، كنقولوا لا كلاس ميديان. في الديسكري كنا كنقلبوا على فريكونس كومولي، كنا كنقلبوا على لا فالور 0.5 ولا فالور كوريسبوندون كنسميوها لا موداليتي ميديان. هذيك هي لا ميديان، هذيك لا فالور ديال لا موداليتي هي لا ميديان. شنو هي لا ميديان؟ هي كي بارطاج ليفيكتيف توتال اون دو، ولا كي كوب لا بوبولاسيون اون دو. صافي. شنو لو بروميير كارتيل؟ لو بروميير كارتيل هو الربع، هي لا فالور دو لا موداليتي اللي هي الربع لا فالور دو لا موداليتي. شنو كتقول لك لا ميديان؟ لو بروميير كارتيل اش كيقول لك؟ هادشي درناه المره اللي فاتت. لو بروميير كارتيل تيقول لك انا كاع لي موداليتي اللي كاينين 25% او موان، 25% او بلوس، 25% او بلوس دو ليفيكتيف راه انا كبر منهم في لا موداليتي. 25 هادشي راه درناه المره اللي فاتت، ما بغيتش نبقى نكثر فيه الهضره باش نسالي لا فيديو. اذا لو بروميير كارتيل اش كيقول لك؟ لو بروميير كارتيل هي لا فالور de la variable statistique, il y a la modalité pour laquelle il y a au plus 25, il y a au plus 25
de l'effectif total qui ont une modalité inférieure au premier quartile. Ok. Le premier quartile هو الربع ديال l'effectif. بحال كتقول لي هنا نقد نمسح هاد لي كارتيب راه معروف شنو هو. اذا كانت عندي مثلا البوبولاسيون ديال تياد، هذه هي اصغر قيمه، ديال الموداليتي، نسميها اكس مين. هذه هي المينيموم ديال لي موداليتي، وهذا هو الماكس اكس ماكس. نسيت حتى ليكزومبل اللي درنا اللي فاتت، المره اللي فاتت شنو كان لو نومبر دو كوا. المره اللي فاتت نسيت ليكزومبل اللي كنا درنا، صراحه الله مع خدمت شي حاجه اخرى نسيت. ليكزومبل اللي درت المره اللي فاتت في لي فيديو اللي فاتوا. اون جينيرال عندي اكس مين هي ادنى قيمه ممكن ياخذها لا فالور لا فاريابل ستاتيستيك، اكس ماكس هي اكبر قيمه ممكن تاخذها لا موداليتي ديال لا فاريابل ستاتيستيك. لا ميديان اش كدير لا ميديان؟ كتقسم ليفيكتيف ديال لا بوبولاسيون كتقسمو على جوج. اذا هنا لا ميديان تقدر تكون هنا شنو بعد اكس ماكس ناقص اكس مين. اكس ماكس اقصى قيمه ديال لا فاريابل ستاتيستيك. الا نقصتي منها اقل قيمه ديال اش كتسمى هادي؟ كتسمى لي طوندو اكس ماكس ناقص اكس مين. صافي متفقين؟ اذا هذه كتسمى لي طوندو دو ما سيري ستاتيستيك. نعطيك مثال قبل ما نسالي. دو ما سيري ستاتيستيك هي اكس ماكس ناقص اكس مين. مثلا خديتي لا طاي ديال التلاميذ 20 تلميذ، خديتي لا طاي ديالهم، كانت عندك اقصى قيمه لقيتيها هي متر فاصله 82 مثلا، واقل قيمه لقيتي هي متر فاصله 45. يعني لا طاي فين كتلعب؟ شنو هي لي طوندو ديال لا فاريابل ستاتيستيك ديال لا سيري ستاتيستيك؟ لي طاي كاملين كيلعبوا ما بين شنو؟ ما بين متر 75 كاقصى، متر 82 كاقصى قيمه، ومتر 45 كاقل قيمه. شنو هي لي طوندو دو لا سيري ستاتيستيك؟ هي متر فاصله 75 ناقص متر فاصله 42. القيمه القصوى اللي كياخذها لا فاريابل ستاتيستيك ناقص القيمه الصغرى، القيمه الادنى اللي كياخذها لا فاريابل ستاتيستيك. هنا بالنسبه لهذا ليكزومبل شنو هي اقصى قيمه ولا اقل قيمه؟ هي 40 غرام كونسوماسيون. اقصى قيمه هي شحال؟ هي 80 غرام. شنو هي لي طوندو هنا؟ هي 80 نقص منها 40 اللي هي 40 غرام. 40 غرام هي لي طوندو، هي المجال، هي شنو سميتها تاع ايطوندو بالفرنسيه. ايطوندو هي الطول اللي كيلعبوا فيه لي فالور. اقصى قيمه نقص منها اقل قيمه تعطيك الطول، تعطيك لي طوندو، تتسمى لي طوندو. اذا اكس ماكس هذه اكس مين، اكس ماكس هذه اقصى قيمه. هذه بروميير كارتيل هي القيمه ديال لا فالور ديال لا فاريابل ستاتيستيك، هي القيمه اللي من اجلها شحال كاين لور. جميع القيم اللي كاينين هنا صغر منها شحال كاين؟ 25% ديال ليفيكتيف، 25% ديال البوبولاسيون ديالك، 25% ديال البوبولاسيون عندهم اون فالور انفيريور او بروميير كارتيل. شنو هي هذه القيمه اللي كتقسم لا بوبولاسيون اون دو؟ هذه لا ميديان، هذه القيمه ديال لا ميديان. هذه القيمه هذه هي لا ميديان. هاد لا فالور اش كتقول لك؟ هاد لا فالور د ميديان كتقول لك هنايا هنا 50% ديال لا بوبولاسيون. 50% الا كان عندك 1000 واحد، عندك لي دوني ديال 1000 واحد، 50% هي 500 واحد. الا كانت عندك 70 واحد في البوبولاسيون هي 35 نص. هاد الميديان هي لا فالور اللي 50% ديال لا بوبولاسيون عندهم قل منها. ولو تخوازيام كارتيل كو 3 اش كتقول لك هنا؟ كو 3 كتقول لك هنا بأنها 75%. كو 3 هي لا فالور دو لا فاريابل ستاتيستيك بور لاكيل 75% من البوبولاسيون ont une modalité ou ont une valeur inférieure à Q3. قبل من Q3 تبقى باين لا بوبولاسيون
اللي كتوسطها لا ميديان، الربع هو كو 1 وثلاث الارباع هو كو 3 لو تروازيام كارتيل. و اكس ماكس نقسمنا اكس مين اقصى قيمه نقسمنا اصغر قيمه ديال لي فالور ديال لا فاريابل ستاتيستيك. شنو تعطيك؟ غتعطيك لي طوندو. باش نسولوك على لي طوندو، شنو هي لي طوندو؟ هي اكس مين هي اكس ماكس ناقص اكس مين. اذا فوالا عندنا هادشي اللي كاين. هاد الشيما اللي درت دابا راه تري امبورطون، واخا ضيعت فيه الوقت شي شويه ولكن عارف الاهميه ديالو. خاصك تخيل لا بوبولاسيون النص ديالها الربع ثلاث ارباع، لو بروميير كارتيل لا ميديان لو تروازيام كارتيل. اكس مين اكس ماكس، اكس ماكس ناقص اكس مين هي شنو هي هنا هي لي طوندو. اوكي الا خديتي كو 3 الا خديتي كو 3 زيدوا هاد المعلومات عندكم تري امبورطون. هادشي اللي كنقول الا خديتي كو 3 ونقصتي منها كو 1 كو 3 هي اللي كتقول لك انا عندي 75% ديال البوبولاسيون قل مني، وكو 1 هي اللي كتقول لك 25% ديال البوبولاسيون صغر مني. الا درتي كو 3 ناقص كو 1 اش كيتسمى هذا؟ القيمه ديال كو 3 ناقص كو 1 كتسمى ليكار انتر كارتيل. هذا كيتسمى ليكار انتر كارتيل. يعني تمشي تحسب كو 3 شحال كتساوي، وتمشي تحسب كو 1 شحال كتساوي لو تروازيام كارتيل، وتحسب لو بروميير كارتيل ودير الفرق ما بيناتهم. كو 3 ناقص كو 1 غتعطيك واحد الحاجه سميتها ليكار انتر كارتيل. الفرق ما بين لي كارتيل بالفرنسيه ليكار انتر كارتيل. صافي متفقين؟ كاين بزاف المصطلحات انا كنعطيكم لو ماكسيموم دابا، لو ماكسيموم اللي تقدروا تصادفوا معاه اللي نتوما محتاجين حاليا محتاجين ليه. هادشي راه تري امبورطون. هادشي النيفو راه طالع شي شويه دابا، راه النيفو طالع. ممكن تخدم دي بروبليم كبار شويه في ستاتيستيك دابا عندك بزاف. بروميير كارتيل تروازيام كارتيل لا ميديان اكس ماكس اكس مين لي طوندو لا فاريونس لي كارتيل. عندك تبارك الله خديتي دابا خديتي معلومات. ممكن تخدم دي بروبليم اللي هما كبار شي شويه. اوكي وخديتو حتى لي دياغرام ليستوغرام دياغرام اون باتون سيكتوريال. سي الا راه خديتو بزاف ديال الاشياء. اذا فوالا لا بروشين فيديو نصاوبو لا ميديان بروميير كارتيل تروازيام كارتيل ديفيرون شي شويه على ديسكري ديفيرون شي شويه. اذا بون شونس.